جيتي حتى لمدينة فاس وما شتيش هاد ثلاثة الحوايج اللي غادي نوريك دابا، راك ما شتي حتى شي حاجة. هاد البنايه اللي تتشوف نتايا فيها الناس وفيها المحلات والناس تيترزقوا الله تيبيعوا فيها، راه ماشي بنايه عاديه، هذه راه معلمه تاريخيه تتكون كاينه في باب ملاح في مدينه فاس. كانت عباره على سينما كبيره والاسم ديالها هو اسم ابولو، غيعرفوها الناس اللي تسلموا فيها اللي خارج المغرب او داخل المغرب. هذه يعني واحد المعلومه قليل اللي عارفها في مدينه فاس. بالحكم ان كانت مدينه فاس الملاح فيه اليهود، كانوا يدخلوا للسينما اليهود وايضا العرب واليهود كانوا بجوج بهم تيدخلوا، يعني حتى اليهود المغرب. البلاصه الثانيه اللي غادي نديكم ليها كما تتشاهدوا، هذه الدخله ديال الملاح اللي عندنا في مدينه فاس. غنمشيو غنكتشفوا بها معلمه واحده اخرى تاريخيه، وقليل ديال الناس اللي غادي يعرفها. تيجيو الناس لمدينه فاس ولكن ما تيتنبهوش لهاد المعلمه. هذه الدخله ديال الملاح التاريخي اللي كانوا ساكنين فيه اليهود. كما تتشوفوا البنايات هادو كلهم حوانت تيكونوا محلولين، صورت في الصباح كلشي كان مازال مسدود. السياح تبارك الله ما على كتخمم. انا غادي المفاجاه الثانيه، خليكم معايا ما تمشيوش باش غنوريكم اقدم ساعه في المغرب. هي غير للاسف المسؤولين ما عطيناش اهتمام باش يخدموها. ساعة باب الملاح المشهورة والشهيرة، هي كما تتشوفوا هذه راها كبيرة. غير انا راني بعيد لحقاش راه جايه فوق التقويصه ديال باب الملاح. انا راني بعيد ما قدرتش نصور مزيان نقرب الصورة مزيان. هذه راها كبيرة الساعة. هاد الساعة راه عندها اكثر من 100 سنة كما تتشوفوا، اكثر من 100 سنة هاد الساعة هادي.